السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا وسهلا بكم في قناة طبختنا غير مع الشيف محمد صبري، ومكملين معاكم من سلسلة وصفات المأكولات البحرية. وصفتنا اليوم ديناميت الجمبري، معانا طحين، معانا نشا، معانا بيكنج باودر، ومعانا ملح. هناخد جزء من الطحين ده، هقول لكم ليه، كملوا معايا الفيديو للآخر. هذا الطحين هننزل عليه بمية غازية بيضة بالتدريج، على أساس نحصل على عجينة متناسقة، لا هي سايلة ولا هي تقيلة. العجينة دي طبعا هنستخدمها الأليروبيان. عجينتنا جاهزة. هذا ومعانا الجمبري، هنتبله بمعلقة من الصويا صوص. اللي ما عندوش صويا صوص يا جماعة، في بديل هحطه في صندوق الوصف إن شاء الله، بديل الصويا صوص. تبلنا الجمبري، هذا الطحين اللي أنا قلت لكم عليه في بداية الفيديو، هذا جزء منه. هنبتدي ننزل بالجمبري فيه. طب ليه يا شيف بتنزل بالجمبري فيه؟ ده طبعا على أساس يتشرب منه الجمبري، وبيعمل عملية تغليف لما نوضعه في العجينة وينزل في الزيت. ما يفكش طبعا العجينة من الجمبري. ادي العجينة، بننزل بالروبيان في العجينة ونضعها في الزيت. في ملحوظة بقى يا جماعة، ان احنا لما نوضع الجمبري طبعا ما نحطوش فوق بعضه. تاني حاجة نستنى لحظات. انا طبعا مسرع عملية القلي طبعا عشان التصوير. ادي الجمبري، مفيش جمبرية طبعا ماسكة ببعضها. ادي جزء عندنا الجمبري. هنبتدي يا جماعة نعمل الصوص. معانا مايونيز، معانا سويت شيلي صوص، ومعانا سراتشا صوص. طبعا اللي ما عندوش المكونات دي يا جماعة، لها بديل احطها في صندوق الوصف ان شاء الله، بيدي ان شاء الله بنفس التيست يعني. هننزل بالجمبري في الصوص. شايفين يا جماعة الروبيان كريسبي متغلف، العجينة مش فكة نفسها من الروبيان. وصفة إن شاء الله ممتازة تعجبكم. ممكن تستخدموا مقبلات باردة، مقبلات سخنة. الوصفة دي طبعا يا جماعة وصفة عالمية، موجودة في المطاعم المشهورة خاصة الآسيوية. هذا وصفتنا خلصت يا جماعة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، تفعيل الجرس، والإعجاب بالفيديو إذا عجبكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.